بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالاخوه الطلبه والطالبات في هذا الفيديو الجديد مع شعبة جديدة من شعب ديال الفونيستيك، شوكيات الجل او لي زيكونوديرم. اذا على بركه الله شفنا مجموعه من لي زومبرونشمون كيف تشوفوا. عندنا البروتوزوير الميتوزوير وشفنا هاد لي زومبرونشمون كاملين، والشعبة ديال هذا اليوم هي لي زيكونوديرم. اذا كما كتشوفوا بلي انا لي زيكونوديرم كتنتمي لي دوتوستروميان ايبيتيلونوريان. يعني دونك لي دوتوستروميان شنو هما لي دوتوستروميان؟ هادو لانيس كتشكل هي الاولى في البلاستوبور. يعني هاد البلاستوبور هي لوريفيس الاولى اللي كتكون في العرض كما كتشوفوا في الصوره. هي البلاستوبور، يعني هذه كتولي لانيس في البدايه، عاد لابوش كتشكل من بعد في ليكستريميتي اوبوزي. بالنسبه لي زيبيتولونيريان les échinodermes, les systèmes nervo-ganglionnaires restent très superficiels mal dégagés du tegumon. ganglionnaire يعني على شكل عقد. عندنا جوج الخاصيات انيموماغا السيمتري بينتاغيدي كوني دوبوي لو بريمير، يعني معروفه بشحال هذه، وعندهم سيستيم بينتاغيدي سيمتري بينتاغيدي. التماثل هو على هذا الشكل البينتاغيدي. اذا هو كما كتشوفوا في الصوره. فاذا هذا معروف من شحال هذه ديبي لو بريمير. لو كورب اي ريكوفير دو بلاك اي دو بيكون. اذا هذا لومبرونشمون كانت فيها جوج ديال لي سوزومبرونشمون. عندنا لي زولوميتازو لي زولو، عندنا لي بيلماتوزوير هي هما الاولين، عاد لي زوليتيروزوير. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو ان لي بيلماتوزوير هي الاولى بعدا باش نكون واضحين. هنا قلبتهم، هذه خصنا نطلع الاول نورمالمون. اذا لي بيلماتوزوير اصلا هما كيكونوا فيكسي، العكس ديال لي زوليتيزوير هما كيكونوا ليبر. واصلا لي اولوتيغا هذا البريفيكس هذا كيعني ليبرتي، يعني انه ليبر، العكس ديال البيلماتوزوير اللي هما فيكسي. اي دونك لي بيلماتوزوير هما كذلك سون جينيرالمون دي زانيمو فوسي اون كوني، يعني اغلبيه ديالهم مستحدثات، يعني ما بقاوش. عندنا كنعرفوا 4 ديال لي كلاس، ثلاثه ديال لي كلاس كلهم مستحدثات، وحده اللي باقي فيها يعني لي زانيمو اونكور فيفون، وحده اللي باقي فيها لي سبيس فيفون. بالنسبه للاخرى لي زولوميتازوير لي زوليتوزوير représente par 4 classes تاعية. ils vivent dans toutes les mers de globe depuis le littoral، يعني كتكون في المناطق الشاطئيه جوسك بلوزيور، كتكون من المناطق الشاطئيه الى يعني المناطق بلوزيور ميليي دو متر دو بروفوندور، يعني من الشاطئ الاميال في العمق ديال البحر. اذا ندخلوا للسوزومبروشمون ديال البيلماتوزوير. دونك البيلماتوزوير قلنا فيها 4 ديال لي كلاس: السيستويد، البلاستويد، هيدروستيرويد، الكرينويد. يعني نشوفوا الكلاس الاولى ديال السيستويد. لي سيستويد هادو الكاليس سفيريك اتيج كورت او سيسي. بالنسبه للكاليس هو الكاس، يعني بحال شفنا داكشي اللي شفنا في شي ديال النباتات. يعني الكاليس هو هذا، يعني هو الكاس. التيج هو هذاك راه معروف كورت او سيسي. السيسي بالنسبه للسيسي هو بالنسبه للسيسي كما كتشوفوا في الصوره. عندنا السيسي ما عندوش هذا ما عندوش، كيكون لاصق ديريكت. هذا هو السيسي، يعني كيكون لاصق ديريكت، ما فيهش هذا اللي كيكون بين الغاسين وبين لا فوي. سيسي bras faiblement développé en nul, rarement libre. البغا هو هذا كما كتشوفوا، دونك رارمون كيكونوا ليبر. دونك على حسب ويكيبيديا هذا لي سيستويد هذا هي طائفه منقرضه من شوكيات الجلد من شعبات كذا التي عاشت متصله بالارض، يعني في خلال الحقبه الاوليه. المهم ان هذه منقرضه وكانت في الحقبه العصور الاولى. هذا هو اهم المميزات. الكلاس الثانيه ديال البلاستويد كورب اوفواد، يعني الكورب على شكل البيضاء، اون فورم دو بوتون اسيمتري كينير. اسيمتري كينير، سيمتري كينير هو ديفيزيبل بار 5، يعني عنده 5 ديال المحاور ديال التماثل، مي سون بغا، هذا ما عندوش البغا.
سيسي نفس الشيء بالنسبه للسيسي هذا، يعني هاد لاتيج ما لاصقش فيه سيسي وبغيفمون بيدونكول. هاد البيدونك هذا اللي كيتسمى البيدونكول هذا ما عندوش، كيكون لاصق ديريكت. اذا الكلاس الثالثه لي زيدغيو ستيرويد جروب دو تيب بيلماتوزوير كي كوندوي او اوليتازوير، يعني هذا كيتطور الاتجاه السوزون برونشمون الثانيه ديال لي زوتولوزوير اكتويل اون بارتيكولير زاستيريد، يعني تقريبا لي زاستيريد ولا لي زيتوال دو مير، يعني لي زيتوال دو مير. الكلاس الرابعه الكرينويد تري ابوندونت او باليوزويك او بريميوم، يعني هادو منتشرين بزاف في العصور السابقه الباليوزويك يعني في الماضي. ils sont toutes composées de manière similaire avec racines, tiges ou coron، يعني كلهم عندهم هاد التيج هذا، عندهم الكورون هو هاد التاج و الكورون والتيج والغاسين. هاد الغاسين التحتاني كي سبحان الله يعني كيشبهوا لي بلونت، ما هما في الاصل هما حيوانات ولكن كيشبهوا لي بلونت. لا كولون la colonne formant la tige peut être très long jusqu'à 30 متر. يعني هذا هو البيدونكول، هذا هو اللي كتشوفوا في الصوره. دونك ملي كنقولوا ما عندوش سيسي يعني ما عندوش هذا البوندونكول، يعني هذا لو كورون كيكون لاصق ديريكت في الارض، يعني ما عندوش هذا الصوت هذا. دونك السوزون برونشمون الثانيه ديال لي زيلوتولوزوير انيمو اكتويل ليبر، يعني قلنا انهم ليبر ماشي فيكس. او بريزونت 4 كلاس ils vivent dans toutes les mers globales depuis le littoral، يعني كيعيشوا في كاع لي مير دو جلوب، كاع البحار من الشاطئ الى اعماق البحر، كلهم كيكونوا في الاعماق وكيكونوا حتى في الشاطئ. دونك عندنا 4 ديال لي كلاس. اصلا الكور حنا الاستاذ ربما ما عطاتناش بزاف التفاصيل على هاد لي كلاس هادي، عطاتنا غير هاد الصور. دونك الكلاس هو لوغسان دو مير، لي زاستيريد ايطوال دو مير، هذا قلنا لي زيتوال دو مير، وفي غيد يعني اوفيس يعني على شكل سيربون على شكل ثعبان هذا، لي زولوتي غيد كونكومبر دو مير. اذا قبل ما ندخل في البارتي الاخيره مزيان ندير واحد اطلاله سريعه على كافه يعني داكشي اللي قلنا بلي ان كاينين جوج ديال لي سوزون برونشمون، كاين بيلماتوزوير وكاين لي زولوتوزوير، هادو قلنا فيكس هادو ليبر. لا بلي ان في لي بيلماتوزوير كاين عندنا 4 ديال لي كلاس. سوزون برونشمون الثانيه اليوتيروزوير عندنا حتى هي 4 ديال لي كلاس. دونك الفقره الاخيره ربما انا بحثت على بزاف ديال لي زيكزامان ما لقيتش بزاف لي كيستيون في هاد لون برونشمون هادي. المهم لقيت واحد السؤال اللي لقيت هو اللي ولا نطرحه عليكم اليوم، هو لي بيلماتوزوير. شنو هما لي بيلماتوزوير؟ لو سيستيم نيرفو اي فونترال، قلنا لو سيستيم نيرفو اي ايبيثيليال. هذا قلبت في واحد لاباج في الانترنت، لقيت ان لهم برونشمون ديال زيكنودير موديل بيلماتوزوير، عندهم سيستيم كوان على ضجيج السيارات. اذا السيستيم نيرفو قلت ايبيثيليال. دونك سيستيم نيرفو ايبيثيليال انيمو اكتويل ليبر، لا هادو قلنا ماشي ليبر، هادو فيكس. لي زولوتوميزوير هما اللي ليبر، هادو فيكس. سون جينيرالمون فوسي صحيح، فيف بور لا بلوبار فيكسي، هادشي اللي قلنا. اذا الى هنا كنجي على نهايه هذا الفيديو، نتمنى انه يكون عجبكم، نتمنى انكم تابونوا في لاشين وتبارطاجيو لي فيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.